لو انت بتدور على اداة AI تكون سرعتها زي البرق وتنفذ البرومت بتاعك بالظبط وكمان تديك اعلى جودة باقل سعر، يبقى ركز معايا لان هوريك دلوقتي اداة اسمها ويف سبيد AI ومعاها الموديل الجديد سيدانس اللي بيتقال عليه دلوقتي ان هو من اسرع واكتر موديلات الثابته لتوليد الفيديوهات بالاي اي في العالم كله. ويف سبيد AI دي منصه جامده جدا لتوليد المحتوى بالذكاء الاصطناعي، تقدر تعمل منها فيديو، صور او حتى صوت. واحلى حاجه ان مش بس سيدانس اللي موجود، لا كمان في موديلات تانية قوية زي كلينج AI وهايلو AI وفيو 3 وغيرهم كمان، وكلهم متجمعين في مكان واحد. علشان كده الموقع ده يعتبر كنز لأي حد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا سونيك. عاملين ايه يا شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس، ده طبعا لو انتوا تكرمتوا، علشان احنا خلاص قربنا نوصل جدا إلى 100,000 مشترك إن شاء الله، وخلاص فاضل لنا أقل من 5000 مشترك. وبرضه علشان يوصل لكم كل فيديو جديد جامد زي ده، أول ما تفتح موقع ويف سبيد AI اللي طبعا هتلاقيني سايب لكم الرابط بتاعه تحت في وصف الفيديو، اول حاجه هتطلع فوق على اليمين وهتدوس على زرار الساين ان وهتتفتح لك واجهه التسجيل. عندك اختيارين، تسجيل بجوجل او التسجيل بجيت هاب. احنا هنا نختار جوجل ونعمل حساب. اول ما تخلص التسجيل هتلاقي واجهه الموقع ظهرت قدامك بالمنظر ده. ويف سبيد AI فعلا اسرع وارخص منصه دلوقتي لتوليد المحتوى بالاي اي، ونجمها الاساسي هو سيدانس 1.0. وهنعمل دلوقتي تجربه عمليه خطوه بخطوه، لكن قبلها لازم اوريك حاجه. والموقع ده بيرتب الموديلات الذكاء الاصطناعي من الافضل للاقل على حسب تقييم المستخدمين. لو احنا ضغطنا هنا على ايمج تو فيديو ليدر بورد اللي هي معناها تحويل النص الى فيديو، هتلاقي ان سيدانس 1.0 واخد المركز الرابع. ولو نزلنا تحت شويه هتلاقي ان فيو 3 واخد المركز السادس، واما اللي واخد المركز الثامن هو كلينج 2.1. ده كده معناه ان سيدانس 1.0 متفوق على موديلات قويه زي كلينج 2.1 والفيو 3. يعني باختصار الموديل ده جامد جدا. وتعالى نرجع تاني لموقع ويف سبيد AI. لو نزلت تحت شويه هتلاقي قسم فيتشرد موديلز، هناك في موديلات كتيره زي كلينج في 2.1 وسيدانس لايت وسيدانس برو و1 2.2 وهايلو 02 وفيو 3 وفلكس ديف لورا. حتى كمان هتلاقي ان الموديل بتاع نانو بنانا موجود. خليني افاجئك واقولك ان الموقع ده عليه اكتر من 380 موديل. انت متخيل الرقم؟ حرفيا الموديلات مش بتخلص. الميزه الكبيره هنا في الموقع ده ان مفيش حاجه اسمها كريدتس بتخلص او تنتهي، لا المنصه دي نظامها pay as you go اللي هي معناها ادفع حسب الاستخدام. يعني مش هتحتاج تدفع مبلغ ثابت شهري او سنوي، انت بتدفع على حسب الاستخدام بتاعك فقط. ومتقلقش هوريك اسعار الموقع في اخر الفيديو، وكمان تقدر تستخدم الموقع ده بشكل مجاني لو عايز، ولكن هيكون بشكل محدود. يعني لو احنا طلعنا فوق هنا عند البروفايل وضغطنا عليه، مسموح ليك تستخدم $1 بشكل مجاني بحيث تجرب الموقع وتاخد عنه فكره. كمان تحت هتلاقي موديل جروبز اللي بتجمع كل الموديلات بتاعت كل شركه او مجموعه في مكان واحد. يعني مثلا لما تفتح مجموعه دريمينا موديلز هتلاقي كل موديلات دريمينا متجمعه مع بعض في مكان واحد. ونفس الكلام مع جوجل وفلكس وكلينج وسيدانس وغيرهم. خلينا بقى نجرب سيدانس. هتلاقي اكتر من موديل متاح، تختار اللي يعجبك. انا مثلا دلوقتي هختار واحد منهم، مثلا ده. خلينا اول حاجه نجرب ايمج تو فيديو او اللي هي معناها تحويل الصوره الى فيديو بموديل سيدانس. اول حاجه نرفع الصوره من هنا. انا مثلا هختار الصوره دي وهي صوره للروبوت ماشي في شوارع شبيهه بشوارع سايبر بانك. وبعدين هنكتب البرومت هنا. انا هكتب نفس البرومت اللي انا انشأت منه الصوره دي. بعدين من هنا هنحدد الديوريشن او مده الفيديو بالثواني، واللي بتبدا عندك من اول 5 ثواني الى 10 ثواني. انا مثلا هختار 5 ثواني. وبعد كده هندوس هنا على رن. ولكن قبل ما تدوس هتلاقي هنا المبلغ اللي هياخده في توليد الفيديو ده. وبعد كده هندوس هنا على رن، وبعدها خلص بسرعه رهيبه، والفيديو طلع نظيف وواقعي وسلس بالشكل المدهش ده. وزي ما انت شايف الفيديو مش جواه اي خطأ تماما. كمان لو عايز تضيف صوت للفيديو او مؤثرات صوتيه على الفيديو، تحت الفيديو في زرار مكتوب عليه جنريت اوديو، دوس عليه وحط برومت الصوت او المؤثرات الصوتيه اللي انت عايزها تكون موجوده في الفيديو. وطبعا تقدر تستعين بالشات جي بي تي في الموضوع ده. انا جربت احط نفس البرومت بتاع الفيديو او اللي احنا طلعنا منه الفيديو من شويه، ونتيجه الفيديو كالعاده اسطوريه، والساوند افكت شغاله بشكل ممتاز ولايقه على الفيديو. بصراحه تجربه مبهره. بعد كده ممكن تنزل الفيديو بسهوله. دوس على علامه الداونلود او التحميل اللي تحت الفيديو هنا، والفيديو هيتحمل معاك في ثواني. لو دخلنا على الفيديو بعد ما حملناه مش هتلاقي جواه اي علامه مائيه.
خلينا بقى المره دي نحول النص الى فيديو. هنختار مثلا الموديل ده بتاع سيدانس اللي هو مخصص لتحويل النصوص الى فيديو. هندخل البرومت في البوكس ده، بعدين نختار الاسبكت ريشيو او مقاس الفيديو، وهتلاقي موجود عندك جميع المقاسات. انا مثلا اختار من 16 ل 9. بعدين من هنا نحدد الديوريشن او المده، انا مثلا هختار 5 ثواني، وبعد كده هندوس هنا على رن، ونتيجه الفيديو مثاليه كأن بالظبط الفيديو ده طالع من مسلسل انمي. والاقوى كمان ان سيدانس يقدر يحسن البرومت بتاعك ويضيف تفاصيل تناسب فكرتك. ومش بس هتقدر تصنع فيديوهات احترافيه، لا انت كمان هتقدر تصنع صور احترافيه بجوده عاليه جدا. لو عايز تولد صور بالذكاء الاصطناعي من خلال موديل سيدانس، هتطلع فوق هنا وتضغط على اكسبلور، وبعد كده هتنزل تحت هنا وتروح عند الموديل جروبز، وزي ما انت شايف هتلاقي عندك فيه موديلات كتيره جدا. وطبعا من ضمن الموديلات دي هو موديل سيدانس، وهتلاقي موجوده عندك هنا جميع الفئات. وبما اننا عايزين نولد صور بالذكاء الاصطناعي، فهنضغط هنا على تكست تو ايمج، وهتلاقي عندك هنا جميع موديلات بتاعت سيدانس لتحويل النص الى صوره. انا مثلا هختار الموديل بتاع سي دريم في 3، وبعد كده من فوق هنا هنكتب البرومت بتاع الصوره اللي احنا عايزين نولدها. ده مثلا يا شباب برومت انا كنت مجهزه من الاول، وهو لرجل فلاح مصري كبير في السن موجود في ارض زراعيه. ومن السايز هنا هتقدر تختار المقاس الصوره اللي انت عايزها، ولكن انا هخليها زي ما هي. وبعد كده هننزل تحت هنا وهنضغط على رن علشان يبدا في توليد الصوره. وكالعاده سرعه التوليد سريعه جدا وما خدتش ثواني، وزي ما انت شايف الصوره فيها تفاصيل رهيبه جدا، وطلعت حرفيا بنفس الوصف اللي انا طلبته. لو عايزين طبعا نحمل الصوره عندنا هنضغط على داونلود والصوره هتتحمل معانا. وكمان يا شباب من الحاجات الجميله جدا ان انا اقدر اعمل ليبسينك او اعمل تزامن حركه الشفاه مع الصوت، بحيث اقدر اخلي الشخصيه دي تتكلم بل كمان تتحرك حركه واقعيه. وتعالى اوريك ازاي. هنطلع فوق هنا تاني ونضغط على اكسبلور، وبعد كده هننزل تحت هنا ونضغط على افاتار ليبسينك، وبعد كده نختار الموديل ده اللي اسمه انفينيتي توك. وبعد كده هننزل تحت هنا عند الايمج ونمسح الصوره القديمه من هنا ونستبدلها بالصوره الجديده او الصوره اللي احنا عايزين نخليها تتكلم. انا مثلا هختار الصوره اللي احنا عملناها من شويه، وبعد كده هتطلع فوق هنا عند الاوديو، وبرده نمسح الاوديو القديم ونستبدله بالاوديو الجديد. وده يا شباب صوت انا كنت مجهزه من الاول. ومن البرومت هنا هنكتب شكل الحركه اللي احنا عايزينها تكون موجوده في الفيديو. انا مثلا هكتب البرومت ده، وبعد كده هنضغط هنا على رن، وكالعاده النتيجه بتاعتنا بقت جاهزه في خلال ثواني. وتعال نجرب الفيديو من هنا. اقترب سامي من قلب الغابة ونظر بعينيه اللامعتين مليئا بالشجاعة. واو، زي ما انت شايف الفيديو طالع اسطوري. ولو انت لاحظت هتلاقي الصوت ماشي بشكل ممتاز جدا مع حركة الشفايف، وحركة الفيديو واقعية. وهتضغط هنا على داونلود علشان تحمل الفيديو. يعني باختصار زي ما انت شفت الواجهة سهلة جدا، النتائج رهيبة، السرعة خرافية، مفيش كريدتس بتخلص او تنتهي والكلام ده. فالخلاصة جرب ويف سبيد اي اي، خصوصا الموديل بتاع سيدانس. صدقني هتتفاجئ جدا من قوة الموديل ده. اما بقى لو عايز تعرف الاسعار الخطة المدفوعة بتاعت الموقع، هتضغط فوق هنا ودي هي الاسعار، وبتبدأ عندك من اول $10 الى $100. والخطة اللي ب $10 بتقدر تعمل بيها 100 فيديو او 2000 صورة. وزي ما قلت لك في بداية الفيديو، انت بتدفع هنا على حسب الاستخدام، يعني مش هتحتاج تدفع مبلغ ثابت شهري او سنوي، انت بتدفع على حسب الاستخدام بتاعك فقط. وكمان هنا مفيش حاجه اسمها كريدتس بتخلص او تنتهي، لا انت بتقدر تستخدم الكريدتس بتاعتك في اي وقت براحتك لحد ما تخلصها. وبس كده وصلنا اخر الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس، ده طبعا لو انتوا اتكرمتوا، علشان احنا خلاص قربنا نوصل ل 100,000 مشترك ان شاء الله، وخلاص فاضل لنا اقل من 5000 مشترك. وبرضه عشان يوصل لكم كل فيديو جديد جامد زي ده، استنوني بقى في الفيديو اللي جاي مع ادوات اي اي اقوى واقوى. واكيد طبعا هتلاقي رابط الموقع موجود تحت في وصف الفيديو وفي اول تعليق مثبت علشان تجرب الموقع براحتك. كان معكم سونيك، ان شاء الله اشوفكم في الفيديو اللي جاي. في امان الله.